السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله باذن الله من بعد ما درنا ليكزارسيس نيميرو 4 غادي ندير اليوم ان شاء الله ليكزارسيس نيميرو 5. مي قبل هذا الشيء غادي نقول لكم هبطوا الوصف، يعني الديسكريبسيون ديال الفيديو، هبطوا الوصف ديال الفيديو غتلقاو تما ليكزارسيس نيميرو 5 مكتوب كامل. حاولوا تكتبوه في ورقه واجيو عاد تبعوا معايا في لا كوريكسيون، حيت غادي ندير غير لا كوريكسيون باش ما نضيعش الوقت. دابا حنا ديجا درنا 4 اكزارسيس قبل، يعني كنت كنضيع الوقت انني كنكتب لكم ليكزارسيس هنا ونبقى نقراه، يعني كنضيع فيه 10 ولا 12 دقيقه عاد كندير لا كوريكسيون، هنا كنضيع الوقت. فمن الاحسن انا كتبت لكم في الوصف ديال الفيديو، هبطوا غير الوصف تحت الفيديو غادي تلقاو ليكزارسيس مكتوب كامل. اول حاجه كتبوه، ما تجيوش تتبعوني حتى تكتبوه، يعني ويكون حداكم وعاد تبعوا معايا في لا كوريكسيون باش تعرفوني اي حاجه درتها هنا منين جبتها. صافي نبداو على بركه الله، نقرا ليكزارسيس غابيدمون. بطبيعه الحال نتوما خاصكم تكونوا كاتبينه في ورقه باش تبقاو تتبعوا معايا، غتلقاوه في الوصف. اذا l'exercice كيقول نيميرو 5 قالك لا سوسيتي كوجيما اي سوسيتي انونيم spécialisée dans la production et la commercialisation، يعني مختصة في الإنتاج وفي الكوميرسياليزاسيون، في البيع والشراء دي برودوي دو تكستيل. قالك سون كابيتال ليبيري ا 75%. هنا إلا لاحظتوا بأن قالك سيليف ا 500 درهم 500,000. إذن أول حاجة عطاك الكابيتال سوسيال اللي هو 500,000 درهم، هذه أول حاجة. ولكن قال لك هذا الكابيتال راه الليبيراسيون ديالها ماشي توتالمون مي بارسيالمون. هنا خاص هذه الملاحظه ضروري ديروها. انا بغيت نخدم معكم جميع لي بياج او لي تروك اللي كيتحطوا. خدمت معكم بالبياج ديال توتالمون ليبيري كيدير تحسب داك لانتيغي اي كونت كورون دي اسوسي. دابا نعلمكم كيديروا تحسبوا لي زانتيغي دي كونت كورون اسوسي ملي كيكون الكابيتال بارسيالمون ليبيري. اذا هنا شنو عطاك في لي دوني؟ قال لك الكابيتال هو 500,000 ولكن قال لك راه الليبيراسيون درتها ب 75%، يعني الليبيراسيون راها بارسيالمون، يعني 75% انا نعطيها وتبقى 25% كتسال فيا. دونك ردوا بالكم هنايا. جا قالك اون فو فورني لي رونسينيومون سويفون ريلاتيف ا لاني 2015. اذا انا خدام على 2015. قالك لي روسيت اور تيفيا، يعني ما كاينينش تيفيا كاع de la société pour l'exercice 2015. قالك سوفونتيل كون سوي اون درهم. اولا عطاك لي فونت او ماروك او لو شيفر دافير، عطاك رقم المعاملات لي فونت هي 3,645,000. قال لك عندي واحد البرودوي دو لوكاسيون دان ايموبل نو. هذا البرودوي دو لوكاسيون دان ايموبل نو هو اللوايي روسو، يعني واحد الكراء وصني ب 240,000. عطاك سيفونسيون ديكيبمون روسو، واحد الدعم وصني 300,000. قالك عندي واحد البرودوي ني دو سيسيون دان فون دو كوميرس، يعني واحد البرودوي دو سيسيون بعت واحد لو برودوي ديال واحد لو فون دو كوميرس ب 1200. عندي واحد البرودوي فينونسيي مي بين قوسين قالك دون، يعني داخله في هذا البرودوي فينونسي 50% ديال لي ديفيدوند هنا في اتونسيون. وقال لك هي 256,000، اذا هذيك 256,000 راه داخلين فيها لي ديفيدوند اللي هما 50%. وجا قال لك او تيتر دو ليكزارسيس 2015 لا سوسيتي ا ديجاجي قال لك ان ريزولتا كونطابل افو امبو دو 157,845. اذا عندي واحد الريزولتا افو امبو ديال 157,845. قال لك on veut fournir les renseignements suivants qui vous permettront de déterminer le résultat fiscal imposable. قال لك parmi les produits on relève les éléments suivants en dirham. اولا قال لك عندي لي ديفيدوند بيرسو دي ديفيرون بارتيسيباسيون هي 128,000. ها هو ولا ذكرك بلي ديفيدوند هما 128,000، هذا باش كيدوخك. مي لي ديفيدوند راه ديجا قال لك في المونطو دو برودوي فينونسي راه داخل 50% ديال لي ديفيدوند. اذا داك 50% هي داك 128,000 اللي عطاها هنا في لي دوني. هذا راه سي ان اكزام. كان واحد العام عطاه مسيو السعداني، منين كان مسيو السعداني كنعطاه اكزام تيركيلي هكا، يعني هذا تي دي وجاو حطوا كوبي كولي هو الاكزام، يعني اللي كان ضابط التي دي يعني الاكزام جاه كلمه صافي عطاه كوبي كولي، يعني قبط التي دي وحطو كاكزام، يعني هذا راه اكزام كان تحط. بون كملوا. قال لك دون لي شارج اون تروف نوتامون اون درهم. عطاك واحد لي فري دو بيرسونيل، عافاكم كتبوا ليكزارسيس هو الاول وتبعوا معايا باش تعرفوا هادشي منين جا. اذا عطاك بروميير بوين هو الفري دو بيرسونيل. شنو فيهم هاد الفري دو بيرسونيل؟ فيهم لي طونتيم اوردينير 32,000، كاين جو دو بريزونس هي 8,400، وثالثا عطاك بريم الوي اتان كولابوراتور نون ديكلاري à l'administration fiscale اللي هي 3,200. Deuxième point, عطاك دي فري فينانسيي. هاد لي فري فينانسيي
فيها اولا انتيغي اي اجيو بونكير. هاد لي زانتيغي بونكير 12000 بيان سور فيرسي كنعطيهم لا بنك. قال لك ثانيا عندي واحد لا انتيغي دان كونت كورون داسوسيي، وهذا هو اللي مهم عاوتاني في بارسيالمون ليبيري كديروا كالكوليو. راني ديجا كنت قلت لكم في بروميير اكزرسيس لانتيغي دان كونت كورون اسوسي بين قوسين يعطيك لو طو دو مارشي، يعني لو طو د لا بام هو 6%، يعني 80000. ديك لانتيغي ديال 80000 هذاك هو الريزولتا كونطابل. اذا خاصنا نحسبوا الريزولتا فيسكال ديال لانتيغي كونت كورون اسوسيي. دونك ندوزو لها وعاد دابا انا كنلقى لكم غير لي دوني. troisième point قال لك لا دوطاسيون او امورتيسمون. لي زامورتيسمون كيتعطاو بزاف، دابا تعطاو بواحد الطريقه اخرى غادي نشرح لكم عاوتاني الا تعطات في ليكزام تكونوا عارفينها. قال لك اولا سور ان ماغازان، عندي واحد الماغازان ا ايزاج، ليزاج ديالها كوميرسيال يعني كتبيع وتشري. acquis en juillet يعني شريتها في juillet 2015. Le comptable a pratiqué la dotation suivante. هو ديجا لا دوطاسيون عطاها لك كالكولي، يعني الريزولتا فيسكال حسبها لك ديريكتومون. هي لا فالور دوريجين قبط هي 245000 وضربها في 5%. هذه تعطات في لي دوني ايتيغال عطاك 12250 عطاها لك في لي دوني. ثانيا قال لك عندي واحد الماتيريال لوي، كريت واحد الماتيريال بور لا سوسيتي من اجل واحد لا سوسيتي par une autre société، يعني لاجل سوسيتي اخرى اون مارس، يعني فوق فين كريتها، يعني كريتها في لا مارس 2015. a été amorti يعني كندير لها l'amortissement de la façon suivante. la façon ديالها قبط لا فالور دوريجين 64000 اللي تعطات دوني وضربها ديريكتومون في 10% ديال لو طو دامورتيسمون عطاها لك دوني، يعني وضربها في لا دوري، حيت قال لك راه انا كريتها او مارس يعني من شهر 3 لشهر 12 هي 10 شهور. هذه عطاها لك كالكولي ديجا في لي دوني. بعد ما راه كتعطى بحال هذا الشكل اللي هي 10 على 12 هي 5333 عطاها لك دوني. غنشوفوا شنو غادي نديروا لها، واش غنديروا لها لا ريانتيغراسيون ولا تكون غيا اسينيالي. عطاك لي دوطاسيون او بروفيزيون. ثالثا عطاك بروفيزيون بور اوس دي بري د الماتيير بروميير 12000. عطاك كذلك البروفيزيون جوستيفي ولا فورفيتير pour des prestations des titres de participation. وخامسا عطاك واحد البروفيزيون بور غارونتي. حتى لي بروفيزيون كيتعطاو بزاف في ليكزام فردوا بالكم فيهم. ديرنيير بوين في هاد لي شارج قال لك عندي لي فري ديفيرس دو جيستيون. هاد لي فري ديفيرس فيهم سادسا عطاك لوكاسيون دان ماتيريال، كريت واحد الماتيريال ب 4000. عطاك واحد البري داكيسيزون دان اورديناتور، يعني شريت واحد لورديناتور بواحد البري داكيسيزون مي هذيك بين قوسين قال لك تي تي سي، يعني داخله فيها التيفيا ديال 20%. اشتي اون فيفري، شريتها في فيفري 2015. وهنا ردوا بالكم واش خدام على ليكزارسيس اللي هي لا دات لا كرياسيون، حيت ما كنتيش خدام عليها ما كدير حتى تريتمون كيكون غيا اسينيالي. هذا راه دي تروك كيتعطاو هكا اللي 14000. وقال لك عندي واحد الفاكتور ريلاتيف ا دي ماتيير كونسومابل بيي اون اسبيس، يعني ثمنا نعطيك الريغلومون اون اسبيس. اين فوا تشوف اون اسبيس عارف هذاك الريغلومون اون اسبيس عطاك المونطون ديالها 185000. اذا ترافاي افير الاسئله. اولا دابا هنا هذا هو ليكزام هكا كيتحط. دونك دابا غادي عطيتكم دابا لو كا ديال ليكزام كي كيدير يتحط ليكزام. اذا اولا قال لك ديتيرميني لو ريزولتا فيسكال. السؤال الثاني قال لك كالكولي لا كوتيزاسيون مينيمال. السؤال الثالث قال لك كيلي لو مونطون د لامبو دو، شنو هو لامبو دو هي بروميير ايتاب. رابعا قال لك ليكيدي لامبو ساشون كو لا سوسيتي فيرسي durant l'année 2015 هي 36000 داكونت بروفيزيونيل. شي هاد ليكيدي يعني هي دوزيام ايتاب لا ريغولاريزاسيون، كندير اعاده الهيكله. يعني السؤال الرابع هو قال لك السؤال هو واش لونتربريز عطاتني ديت، يعني واش انا كونتربريز يعني ليطا اللي كتسالني خاصني نعطيها، ولا لونتربريز عطاتني كريونس يعني انا كفورنيسور كنتسال، يعني انا كونتربريز عفوا كنتسال ليطا سخي خاصها تعطي لي، ليطا كتاخذ ما كتعطيش دونك كتقول لي اقتطع. يعني هذا هو السؤال الرابع اللي كيدير لامبو. يعني هي دوزيام ايتاب يعني غندير لا ريغولاريزاسيون ساشون كو عاطيني هو ديجا لا سون دي زاكونت فيرسي 2015 هي 36000. هذاك المونطون ديال 36000 راه قال لك ساشون كو لا سوسيتي ا فيرسي، يعني هو المجموع الضرائب اللي انا نعطيها لليطا اللي هي 36000 هي لا سون دي زاكونت فيرسي ديال 2015. وخامسا اي ديرنيير قال كيلي لو مونطون د لا كونت كي ا ايتي فيرسي افون لو 31 مارس 2016، يعني شنو هو المونطون اللي انا نعطيه قبل من 31 في شهر 3. فكنعرف انا ليطا اشاك 3 موا كنعطيها واحد القيمه، ديك القيمه اللي نعطيها لها اشاك 3 موا يعني في 31 3 او قبل من 31 3 ان بلس 1 30 6 30 9 31 12 ان بلس 1 يعني لاني بروشين. هذاك هي القيمه اللي بغاها هو اللي هي تخوازيام ايتاب لي زاكونت فيرسي ديال لاني بروشين، وهذا راني درتها ديجا في الكور. دونك يعني داكشي اللي درتو في الكور هو اللي كنديروه دابا.
يعني كنديروا لي زيتاب من بعد ما كنلقى الريزولتا فيسكال كندير 3 زيتاب هما هاد الاسئله. بروميير ايتاب كنحسب لامبو دو، باش نحسب لامبو دي خاصني اوبليجي نحسب لي ياس تيوريك ونحسب الكوتيزاسيون مينيمال. يقدر هنا يزيدك سؤال اخر يقول لك حسب لي ياس تيوريك، يعني بعض المرات كيفرقهم بعض المرات كيجمعهم على حسب. مي لي زيتاب اللي كتمشي بها ديما هي هادي في ليكزام، كيعطيك دي زوبيراسيون بحال هاد الشكل دي برودوي اي دي شارج. ابري كيجي وكيقول لك يلاه اعطيني الريزولتا فيسكال، ابري عطيني لي زيتاب هي لامبو دو يعني لي ياس تيوريك والكوتيزاسيون مينيمال باش تلقى لامبو دو. كيقول لك عطيني لا ريغولاريزاسيون يعني واش لونتربريز ات اون ديت ولا ات اون كريونس. ابري اي ديرنييرمون كيقول لك عطيني لي زاكونت فيرسي ديال لاني بروشين، شنو هي القيمه اللي نعطيها ليطا اشاك 3 موا. تو سامبلومون هادو هما يعني لي كيسيون اللي كيتحطوا. دونك لا ريبونس اذا من بعد ما كتبتوا ليكزارسي دونك كندير لا ريبونس. اذا اول حاجه اول سؤال نجاوب عليه هو الريزولتا فيسكالني. اذا دابا حنا تعلمنا وعرفنا كي كنديروا. كندير هنا اليمون ولا انتيتول، كندير هنا الخانه ديال الغيانتيغراسيون، هنا الخانه ديال الديدكسيون. اولا كندير ريزولتا افون امبو اللي تعطات في لي دوني هي 157845 كندير لها لا غيانتيغراسيون حيت ما كاينش ديفيسي. من بعد كندير غران 2 لا غيانتيغراسيون فيسكال. لا غيانتيغراسيون فيسكال غنشوف لي شارج. اذا دابا نشوف يعني دون لي شارج اون تروف نوتامون اون ديرام، يعني غنتريتي هادوك ديال لي شارج. بروميير بوا قال لك عندي لي فري دو بيرسونيل فيها لي طونتيم اوردينير. انا ديجا قلت لك لي طونتيم فيها الاوردينير والسبيسيو، هادي ديما كتعطى في ليكزام. طونتيم اوردينير كندير لها الريانتيغراسيون سا فيدير اليمون دو بيلون. اذا 32000 كندير لها الريانتيغراسيون. مي جو تو دو بريزونس لي طونتيم سبيسيو غيا اسينيالي، دونك المونطون الثانيه اللي هي 8400 كنديروا لها غيا اسينيالي. ثالثا قال لك عندي واحد لي بريم الوي اتان كولابوراتور مي نو ديكلاري، ما درتلهمش ديكلاراسيون هاد لي بريم. اذا نو ديكلاري يعني مازال ما داخلينش في الريزولتا كونطابل، يعني خاصني ندخلهم، يعني خاصني نزيدهم. دونك يعني 3200 كندير لا ريانتيغراسيون. بور دوزيام بوين اللي هما لي فري فينانسيي كاين لي زانتيري اجو بونكير. هاد لي زانتيري بونكير واش داخلين في الريزولتا كونطابل؟ بيان سور هاد الفوائد عاد غنخلصهم يعني عاد يدخلوا. دونك خاصني ندير لهم لا ريانتيغراسيون، يعني 12000 كندير لا ريانتيغراسيون يعني كنزيدها. لي زانتيري دان كونت كورون دي اسوسي. شنو كنت انا قلت لكم في هاد لي زانتيري كي كيديروا يتكالكولاو؟ قبل ما كنكالكولي كنشوف بعدا الكابيتال واش توتالمون ولا بارسيلمون ليبيري. الا كان توتالمون ليبيري ديك الساعه تنشوف نحسب الريزولتا فيسكال. الا كان بارسيلمون ليبيري كندير غيا اسينيالي. وانا هنايا في لي دوني راه قال لك راه الكابيتال كان ليبيري ب 75%، يعني راه بارسيلمون ماشي اونتيرمون ليبيري ولا توتالمون ولا انتيغرالمون ليبيري. اذا ملي كيكون بارسيلمون ليبيري ما كندير والو، كندير غيا اسينيالي. دونك هاد ثانيا ما ندير فيها والو، غيا اسينيالي تكون ها هي. مي وكان مثلا لنفرض قال لك الكابيتال توتالمون ليبيري كي ادير تحسب. اذا كنشوف انا عندي الريزولتا كونطابل عطاها لك دوني لانتيغي دان كونت كورون اسوسي قال لك هي 80000. هذه هي الريزولتا كونطابل. الريزولتا فيسكال اش كندير؟ كنقبط المونطون ديال الكونت كورون اسوسي كنضربو في لو طون ريغليمونتير ديال هاد لانتيغي كونت كورون. بطبيعه الحال بالنسبه ل 2015 البروف ديالنا كان كيخدم 2015. شوف البروف باش كيخدم لكم نتوما كان كيخدم بلوطو ديال 2.97%، يعني واخا هنا ما عطاهاش في لي دوني الضرب انت ب 2.97% ياك، وكتضرب يعني في لا دوري بطبيعه الحال اللي عطاك. هنا ما عطاكش لا دوري دونك انا خدام على 2015 يعني ان نو. هنا واش المونطون كونت كورون داسوسي عندي عاطيه لي، هنا ما عطاهليش. دابا هذه في حاله الا كان توتالمون انا كنشرح لكم حيت تقدر تعطيك نفس لو كا ديال هذه ويعطيك توتالمون كابيتال، يعني وهنا تلف. دونك انا كنعطيكم جميع لي كان ديال لي زانتيغي. هنا المونطون كونت كورون ما عنديش دوني، وانا كنقول لك ملي كيكون المونطون كونت كورون دوني كتشوف اصغر واحد ما بين داك لو مونطون ما بين الكابيتال سوسيال. صافي داك الكابيتال راه توتالمون ليبيري، واصغر واحد فيهم هو اللي كتضربو في داك لوطو ديال 2.97% على حساب 2015 وكتضربو في لا دوري اللي هو انا هنا ما عنديش لا دوري. دونك لا دوري هي 2015 هي ان نو 12 موا على 12 موا هي ان نو داكور. مي المونطون كونت كورون اسوسي ما عنديش، اذا ما عنديش خاصني نحسبو. كي كيدير يتحسب المونطون كونت كورون اسوسي. انا عندي واحد العلاقه ديال لانتيغي كريديتور. لانتيغي كريديتور العلاقه ديالها هو كنقبط المونطون ديال كونت كورون اسوسي وكنضربو في لو طو دو مارشي. لو طو دو مارشي ديجا هو عطاه لك هنا 6%، اذا نخرج المونطون كونت كورون اسوسي ايولي هو لانتيغي كريديتور على لو طو د لا بام اللي هو 6%. مي واش عندي لانتيغي كريديتور هنا عطيها لك دوني؟
ما عطيهاليش دوني. اذا اصلا هي نورمالمون كان الكابيتال توتالمون يعطيها لك دوني باش كتقبط انت لانتيغي كريديتور وكتقسمها على لو طو د لا بام 6%، كتعطيك المونت كورون داسوسيي، كتقارنوا بينه بالكابيتال سوسيال اصغر واحد فيهم تضربوا 2.97% لو طو ديال لانتيغي، وكتضربوا توجور بطبيعه الحال وكتضربوا في لا دوري اللي هي انو هنايا كتعطيك الريزولتا فيسكال. اذا قلنا وانا عندي الريزولتا كونطاب 80000 وكتقارن الريزولتا كونطاب مع الفيسكال كانت كبر او كانت كبر كتكون كدير لا ريانتيغاسيون د لا ديفيرونس. هادشي قلتو في بروميير اكزرسيس، رجعوا للبروميير اكزرسيس. كان انفيريور ايت ايغال يعني الريزولتا كونطاب صغر او يساوي الريزولتا فيسكال كيكون غيا اسينالي ديك الساعه. tu as compris مزيان. مي هنايا اصلا انا عندي كابيتال بارسيلمون ليبيري دونك هنا ندير غيا اسينالي. انا عطيتكم غير في حاله يعني كان توتالمون. هنا يقدر حتى الريزولتا كونطابل مثلا في دوزيام ما يعطيها لكش، راني ديجا كنت قلتها بروميير اكزرسيس. الا ما عطاكش ديك 80000 ديال الريزولتا كونطابل يعني وانت حسبتي الريزولتا فيسكال بالطريقه اللي قلت لك، يعني شنو غادي ندير؟ يعني انا ما عنديش باش نقارن، دونك كندير لا ريانتيغاسيون توجور د الريزولتا فيسكال اللي حسبت. سي سا. مي هنايا انا الكابيتال عندي بارسيلمون دونك غادي ندير غيا اسينيالي. دونك انا كنشرح لكم لي تروك اللي تقدروا تصادفوهم في لي زيكزام. مزيان. وهنا ديما كنقول لكم شوفوا لي بروف باش كيخدموا، حيت كيكون بعض المرات اختلاف في لي زوبيراسيون. جو قلت هنا في لي طون راه كاين اللي غيخدم 2.97%، كاين اللي غيخدم ديال 2016. دونك الله يعطيكم السر ديما انا كنعطيكم لا باز، مي لي زوبيراسيون راه بعض المرات كيكون اختلاف، يعني خاصكم تشوفوا البروف ديالكم باش كيخدم. داكوغ مزيان. troisième point قال لك عندي لي دوتاسيون او امورتيسمون حتى هادو كيتعطاو. اولا قال لك سور ان ماغازا يوزاج كوميرسيال. هنا بعدا اون فوا يقول لك يوزاج كاين دوز يوزاج، كاين دو تيب ديال يوزاج، كاين يوزاج كوميرسيال وكاين يوزاج اندستريال. ملي كيكون يوزاج كوميرسيال كان ابليكي عليه لو طو ديال 5%. هذاك علاش في لي دوني منين قبضت 245000 د لا فالور دوريجين ضربوه في 5%. علاش ضربوه في 5%؟ سا فيدير يوزاج كوميرسيال توجور، يعني لو طو د لامورتيسمون بالنسبه للايزاج كوميرسيال هو 5%، لو طو دامورتيسمون بالنسبه للايزاج اندستريال كيكون 4%. هذه قاعده. هنا عطاهم لك دوني، مي وكان ما عطاهاش خاصين كالكوليها. دونك دابا غادي نعطيكم الحالات كاملين. الحاله الاولى دابا هنا عطاها لك نيشان، قال لك انا عندي واحد المغازا بايزاج كوميرسيال شريتها في 11 جويي 2015. لو كونطابل راه ابراتيكي لا دوطاسيون سويفون، يعني لو كونطابل حسب هاد لا دوطاسيون ديريكتومون. قبضت لا فالور دوريجين 240000 ضربها ب 5% حيت عندي ايزاج كوميرسيال هو لو طو دامورتيسمون، وكيضربها في لا دوري. بيان سور انا خدام على 2015 يعني ان نو، يعني كيضربها في واحد كتعطي 12250 عطاتو. دونك هاد لا دوطاسيون واش انا هنايا يعني في هاد لا دوطاسيون امورتيسمون عندي شي ريزولتا كونطابل؟ ما عطاهاليش، انا عطاني لا دوطاسيون ديريكتومون، يعني عطاني الريزولتا فيسكال. دونك داك لا دوطاسيون اللي عطاني 12250 كندير لها لا ريانتيغراسيون. شتيها؟ وكان مثلا كان عندي الريزولتا كونطابل عطاها لك قال لك عندي واحد المغازا ايزاج كوميرسيال وعطاك واحد لو مونطون وعاد قال لك عندي لا دوطاسيون بالكالكولاسيون هي 12250. فانا كيكون عطاك الريزولتا كونطابل او فيسكال. شنو قلنا؟ كنقارن. الا كانت الريزولتا كونطابل كبر من الفيسكال كندير لا ريانتيغاسيون د لا ديفيرونس، كان صغر او يساوي الريزولتا فيسكال كندير غيا اسينيالي. في اتونسيون في هاد لي تروك كيتحطوا. هذه دوزيام. تروازيام يقدر ما يقولكش كاع، ما يكالكوليلكش هذه المساله، يعني في عاوت ما يجي ويقول لك عندي لا دوطاسيون هي عطاها لك واجده، كيجي ويعطيك لا فالور دوريجين. هو كيقول لك عندي واحد المغازا ايزاج اندستريال ولا ايزاج كوميرسيال ويقول لك اكي اون جويي 2015. لو كونطابل كيقول لك عطاك واحد لا فالور دوريجين، يعني هو كيعطيك واحد لا فالور دوريجين اللي هي 245000 وما كيعطيكش لو طو كاع، يعني كيقول لك راه الايزاج كوميرسيال اندستريال مي ما كيعطيكش لو طو دامورتيسمون، يعني كيقول لك عندي غير واحد لا فالور دوريجين وكيحبس. اذا هنا خاصك تكالكولي انت الريزولتا فيسكال. كي كدير كتقبط انت كتكالكولي، الا ما عطاهالكش كالكولي انت اللي كتحسبها. كتقبض داك لا فالور دوريجين الثمن باش شريتي داك الماتيريال اللي هي 245000 كتضربها في لو طو دامورتيسمون. لو طو انا باش نعرفو راه عندي ايزاج كوميرسيال، وانا قلت لكم ملي كيكون ايزاج كوميرسيال كتضرب 5%. الا قالك ايزاج اندستريال كتضرب في 4%. صافي، يعني واخا ما يعطيها لكش انت كتكون ديجا عارفها وكتضرب في لا دوري. هنا ما عطاكش لا دوري، ما عطاكش لا دوري، دونك هي ان نو، يعني كتضرب في ان نو ديريكتومون. سي سا مزيان. دونك وكتعطيك 12250. الا كان عطاك الريزولتا كونطابل كتقارن، ما كانش عطيها لك كدير لا ريانتيغراسيون ديال داك المونطون ديال داك لا دوطاسيون اللي حسبتي، يعني سوا كتعطيها لك واجده سوا انت اللي كتحسبها. مزيان. لا ميم شوز بور دوزيام.
دوزيام قال لك عندي واحد الماتيريال كريتها بور واحد لا سوسيتي بار اون اوتر سوسيتي اون مارس 2015 يعني كريتها في لا مارس يعني عطاك لا دات فوقاش كريت هذا الماتيريال اللي هو 3 شهر 3 2015 قال لك ايتي امورتي يعني كندير لها لامورتيسمون مي عطاك ديجا هو لا فاسون يعني حسبها لك ديريكتومون اللي قبط لا فالور دوريجين باش كريت هذا الماتيريال 64000 وضربها في لو طو دامورتيسمون اللي عطاها لك دوني هي 10% وضربها في لا ديوري اللي هي من مارس حتى ديسمبر من مارس حتى ديسمبر شهر 3 حتى شهر 12 كتعطيني 10 على 12 عطاها لك ديريكتومون 5333 دونك هاد لا دوطاسيون كنجيو كندير لها لا ريانتيغراسيون ها هي وكنجيو عطاك الريزولتا كونطابل يعني جا وقال لك ها الماتيريال لوي بور واحد هذا وعطاك واحد لو مونطون وعاد جا وقال لك يعني راه هاد الماتيريال راها ايتي امورتي بواحد لا فاسون ولكن عطاك واحد الريزولتا كونطابل اذا كتبقى الكونطابل مع الفيسكال هي 5333 كانت الكونطابل كبر من الفيسكال كدير ريانتيغاسيون دو لا ديفيرونس اونتر الكونطابل والفيسكال كيكون درت الكونفلي بروميير اكزرسيس ما كانش كان صغار او يساوي كدير غير اسينيالي ثالثا يقدر هو يعطيك غير لا فالور دوريجين وهو يعطيك لا ديوري وما يعطيكش لو طون ويقول لك يلاه سيدي حسب لي يلاه شنو غادي ندير في هذا لوكا اذا انت كتحسب الريزولتا فيسكال راسك كي كدير بطبيعه الحال كتقبط لا فالور دوريجين اللي عطاها لك وادوني ديال 64000 مثلا هو عطاها لك ما عطاكش لوطو ديما قلت لكم انا غالبا لوطو دامورتيسمون كتخدم ب 10% يعني كتكون لا ديوري بروبابل ديال لامورتيسمون هي 10 سنين فكتقبط انت 100 على لا ديوري يعني 100 على 10 هي 10% كتخدم بها وكتضرب لا ديوري يعني من مارس جوسكا ديسمبر كتعطيك 10 على 12 كتلقاها هي 5333 يعني الا ما عطاكش محسوبه انت اللي كتحسبها كانت الريزولتا كونطابل كتلقاها مع هذا الريزولتا فيسكال اللي حسبتي ما لقيتيهاش كدير لا ريانتيغراسيون د هذا الريزولتا فيسكال اللي حسبتي داكور دونك هادو علاش انا طولت فيهم حيت فريمون مهمين وكيتعطاو ديما كل عام عندك لي زامورتيسمون عندك لي زانتيري دان كونت كورون اسوسي عندك البروفيزيون عندك هادو كيتعطاو ديما عندك الريغلومون اون اسبيس هادو ديما كيتحطوا في لي زيكزام يعني ضروري كل عام غادي تلقاهم محطوطين داكور الاخرين كيكون اختيار على كاين العام اللي يقدروا يتحطوا كاين العام اللي ما يتحطوش داكور دونك دابا troisième بوين quatrième هي لي دوطاسيون او بروفيزيون دونك لي بروفيزيون قالك عندي واحد البروفيزيون بور اوز دو بري دو الماتيير بروميير يعني هنا واش انا متوقع ان البري ثمن دو الماتيير بروميير او ثمن دو المواد الاوليه يهبط واش انا متوقعها ولا ما متوقعهاش اذا بيان سور انا ما متوقعش بان البري دو الماتيير بروميير يهبط وهبط اذا هذه شي حاجه جات ونزلت عليا دونك شي حاجه نزلت عليا دونك كندير لها لا ريانتيغراسيون ما كتكون داخله في الريزولتا كونطابل يعني 12000 غادي ندير لها لا ريانتيغراسيون داكور وشوفوا ديما البروف باش كيخدم لكم كاين البروفيزيون الثانيه هي البروفيزيون جوستيفيي ولا البروفيزيون فورفيتير يعني عندنا علاقه بواحد لو فورفي pour des prestations des titres de participation يعني انا واش كنت متوقع ان شوف هنا في البروفيزيون اون فوا تشوفهم جوستيفيي كيكونوا ريانتيغري ما كيكونوش داخلين ما كنكونش متوقعهم كيجيو ينزلوا عليا داكور دونك هاد لي بروفيزيون كيجيو ينزلوا عليا دونك كندير لهم لا ريانتيغراسيون 31000 ريانتيغري مي لي بروفيزيون بور غارونتي هاد الخساره على الغارونتي واش كنكون متوقعها ولا لا بطبيعه الحال انا كشركه كنبيع سلعه لواحد الكليون جا عندي يعني بطبيعه الحال اللي غنبيع له انا السلعه انا غنكون متوقع ان نقدر ديك السلعه تكون خاسره دونك يقدر يردها لي يعني يقدر يكون فيها ديفو دونك داك الغارونتي اللي كنديروا على داك المارشانديز يعني انا متوقع بانها تقدر تكون خاسره على داك الغارونتي يقدر يرجع لي داك السلعه صافي داك الغارونتي يقدر يرجعها لي اذا كنكون متوقعها اذا غيا اسينيالي ما ندير حتى تريتمون مي كنكون شي حاجه متوقعها كتكون غيا اسينيالي اذا البروفيزيون بو غارونتي كيكونوا غيا اسينيالي يعني 11000 تكون غيا اسينيالي ما غادي ندخلها ما نزيدها ما والو دابا لي فري ديفير دو جيستيون عندي واحد لوكاسيون دو الماتيريال هاد اللوكاسيون بيان سور اليمون دو بيلون كندير له ريانتيغراسيون يعني ما كتكونش داخله في الريزولتا كونطابل خاصني ندخلها في الريزولتا كونطابل دونك غادي ندير لا ريانتيغراسيون ديال 4000 دابا 7 قالك عندي واحد البري داكيسيزون دان اورديناتور يعني شريت واحد الاورديناتور مي تي تي سي ب 14000 يعني داك 14000 اللي شريت بها داك الاورديناتور راها تي تي سي يعني داخله فيها التيفيا ديما قلت لك انا ملي كيكون شي ماتيريال تي تي سي حاولوا يعني تغيانتيغاو هاد التيفيا يعني كنديروا لا ريانتيغاسيون ديال التيفيا فقط اذا انا 14000 عندي تي تي سي انا دا اور تاكس يعني 14000 نقسم على 1.2 غتعطيني المونطون اور تاكس نقبط هذا 14000 تي تي سي ونقسم له داك المونطون اور تاكس يعطيني 2333.33 هذه هي التيفيا هي اللي كندير لها لا ريانتيغراسيون
صافي مزيان. ثامنا قال لك واحد الفاكتور ريلاتيف، عندي واحد الفاكتور ديال واحد الماتيغ سهلكتها اللي هي كونسومابل بايي اون اسبيس، درت لها البايمون اون اسبيس، يعني انا كنخدم بالريغلومون اون اسبيس. الريغلومون اون اسبيس كاينه يعني بلي جور وبلي موا، يعني فوقاش كنعرفها بلي جور وفوقاش كنعرفها بلي موا. يعني شنو كندير؟ كنشوف لو شيفر، انا عندي 185000، اذا 185000 عندي انا قريبا 100000 ولا كبر من 100000، يعني الا كانت 100000 يعني 100000 باغ موا، يعني خدام بلي موا، سينون وكان قريب ل 10000 غادي يكون 10000 باغ جور. اذا بما اننا 185000 اذا كبر من 100000 يعني ولا تكون تقريبا ليها، يعني بحال 90000 ولا 80 دونك قريبا 100000، اذا هذه كتكون باغ موا، يعني 100000 باغ موا. دونك هنا كنخدم ب 100000 باغ موا ماشي ب 10000 باغ جور. يعني هاد 185000 غنقارنها ب 100000، 185000 عندي كبر من 100000. من المونطو كتعرف باش تقارن. 185000 عندي كبر من 100000 كنغيانتيغري لا ديفيرونس، يعني 185000 ناقص 100000 كتعطيني 85000. ديك 85000 هي اللي كندير لها لا ريانتيغراسيون، سي سا. كانت 185000 يعني مثلا داك المونطو صغار من او يساوي 100000 كندير غيا اسينيالي، وهذا الشيء راني ديجا درت لكم في الريغلومون اون اسبيس. بيان سور في هاد لي لوا التوالا ولا الريغلومون اون اسبيس يعني بلا مواتي، غير بالنص، ولا غير ب 50000 باغ موا و 5000 باغ جور. يعني مثلا الا كان شي مونطو فيه 5000 7000 8000 غنقارنو ب 5000، يعني غنخدم بلي جور. كان مثلا 12000 ماشي 12000 عفوا، كانت مثلا 30000 40000 50000 60000 70000 بحال هكا، غنقارن ب 50000 باغ موا. دونك هادشي يقدر لي بروف يخدموا لكم بلا مواتي، ويقدروا يخدموا لكم بها كامله، يعني ب 100000 باغ موا او ب 10000 باغ جور، مي يقدروا يخدموا لكم ب 5000 باغ جور او 50000 باغ موا. ففي اتونسيون، يعني كتشوف غير لو شيفر هنا 185000، اذا هذا راه قريب ل 100000، اذا غنقارن ب 100000 باغ موا. كان مثلا غير 40000 ولا 50000 يعني تقدر تقارن هنايا ب 50000 باغ موا، يعني تقدر تقارن غير بلا مواتي. دونك هادشي راني ديجا شرحت لكم في داك هذا. مي نتوما خاصكم تشوفوا نتوما لو بروف باش كيخدم لكم. الا كان كيخدم لكم 100000 باغ موا 10000 باغ جور غتخدموا بهادي، غتقارنوا بهاد لي دو شيفر فقط. الا كان كيخدم لكم 5000 يعني بلا مواتي، يعني 5000 باغ جور و 50000 باغ موا، يعني غتقارني بهادي فقط. كتشوف يعني داك العدد لاش قريب، واش قريب ل 5000 دونك كتقارن ب 5000 يعني باغ جور، ولا قريب ل 50000 غتقارن باغ موا. كاين كيخدم لك ب 10000 باغ جور و 100000 باغ موا، تشوف الا كان المونطو قريب ل 10000 بحال 11000 12000 13000 هذا قريب ل 10000، يعني غنقارن ب 10000. كان مثلا انا قلت لك بحال 90000 80000 100000 دونك غتقارن ب 100000. داكور. دونك شوفوا لو بروف باش كيخدم لكم. انا هنا كنخدم ب 100000 باغ جور 100000 باغ موا اي 10000 باغ جور، ف 185000 لقيتها كبر 100000، اذا كنغيانتيغري لا ديفيرونس. هنا قارنت ب 100000 باغ موا، اذا هنا خدام بلي موا في هذا الريغلومون اون اسبيس. صافي مزيان. دونك هادي هي 8، دونك كندير 85 واخا. دابا غادي ندير غران 3 صافي ساليت لي شارج. دابا ندوز لي برودوي. غران 3 غادي ندير ديدكسيون فيسكال. اذا غنمشي لي برودوي شنو عطاني فيهم؟ اول اوبيراسيون عطاني لو شيفر دافير او لي فونت. بطبيعه الحال لو شيفر دافير هذا اليمون دو سي بي سي، دونك كيكون غيا اسينيالي. ثانيا قال لك عندي واحد البرودوي دو لوكاسيون دان ايموبل نو. هذا البرودوي دو لوكاسيون هذا هو لوايي روسي. دونك لوايي روسي، اي حاجه روسي كتكون داخله في البرودوي داكسيسوار، اذا هذا اليمون دو كوا؟ اليمون دو سي بي سي، يعني غيا اسينيالي. عندي واحد سيفونسيون ديكيبمون روسي، تاع سيفونسيون روسي يعني داخله في البرودوي داكسيس، داخله في السيفونسيون عفوا اي دون روسي. اذا قلنا لي سيفونسيون اي دون روسي هادو دي زيليمون دو سي بي سي، يعني غيا اسينيالي. عندي واحد البرودوي دو سيسيون دان فون دو كوميرس، هذا برودوي دو سيسيون يعني سي ان برودوي، يعني اليمون دو سي بي سي، يعني ديجا داخل في الريزولتا كونطابل، دونك غيا اسينيالي. وعندي خامسا برودوي فينانسيي. البرودوي فينانسيي المونطون ديالو قال لك هو 256000، مي قال لك دون 50000 عندي ديال لي ديفيدوند، وانا قلت لي ديفيدوند اليمون دو كوا؟ اليمون دو بيلون، يعني ما عندي ما ندير به في الريزولتا كونطابل، خاصني نقسم الريزولتا كونطابل. يعني ديك 256000 غنقص منها 256000 50%، اللي هي 128000 اللي عطاها لك ديال لي ديفيدوند، يعني عطاها لك في لوبيراسيون ديال لي ديفيدوند، ولا عطاها لك مره اخرى باش يزيد غير يدوخك، مي هي راه هي هذيك هي لي ديفيدوند، او باش يساعدك. هذا فيهم بون.
لي 256,000 البرودوي فينانسي راه داخله دون، وانا قلت لك في الكوتيزاسيون مينيمال لي ديفيدوند ما كيكونوش داخلين، يعني خاصهم يتنقصوا داك المونطون ديال البرودوي فينانسي. يعني 256,000 ناقص منها افتح القوس 256,000 50% اللي هي 256,000 ناقص 128,000. دونك ديك 256,000 50% اللي هي 128,000 هذيك هي ديال لي ديفيدوند. الا قبت 256,000 نقصت منها 128,000 غتعطيني 128,000. اذا 128,000 يعني هي البرودوي فينانسي اللي هي اور ديفيدوند، و 128,000 هي دي ديفيدوند. صافي قال لك 50% راه لي ديفيدوند. يعني تقدر بشكل اخر هاد 256,000 تقسمها على جوج، يعني النص ديال البرودوي فينانسي كيكون غير اسينيالي، والنص كيكون لي ديفيدوند خاصو يتنقص من الريزولتا كونطابل. اذا هذاك علاش هاد 128,000 ديال لي ديفيدوند اللي عطاها لك ديجا خاصني نقصها، صافي ما عندي ما ندير بها. وداك النص اللي بقى 128,000 هو ديال البرودوي فينانسي اللي هو اليمون دو سي بي سي اللي هو غيا اسينيالي، وهذاك هو اللي كيكون داخل في الكوتيزاسيون مينيمال. سي سا دونك هادشي اللي غنقصو هنايا فقط هو لي ديفيدوند، صافي دير اليمون دو سي بي سي. اذا كنديرو غران كات توتال كنجمع المونطون ديال ريانتيغاسيون مع المونطون دو ديدكسيون. هادشي راه حنا دابا عرفناه. الريزولتا فيسكال بروت كندير ريانتيغاسيون مع ديدكسيون كتعطيني الريزولتا فيسكال بروت 228,961.33. غران 6 دي ديفيسي روبورتابل. كاين لي ديفيسي روبورتابل اور امورتيسمون كناخذ لي 4 اني سوي هذا بريسيدون، يعني 2011 12 و 13 و 14. انا بالعاني بغيت في توت لي زيكزارسيس نخدم لكم على ان سول اكزارسيس اللي هو 2015 باش ما تدوخوش، باش تفهموا مزيان. داكور دونك كلهم صفر، ما عاطيني حتى شي ديفيسي، ما عندي حتى شي امورتيسمون يعني صفر. اذا الريزولتا فيسكال بروت ناقص لي ديفيسي هما صفر هي الريزولتا فيسكال ني. يعني الريزولتا فيسكال بروت هي الريزولتا فيسكال ني اللي هي 228,961.33. اذا قلنا ككل لقيت الريزولتا فيسكال ني، وهذا هو السؤال الاول. اذا السؤال الثاني قال لك اعطيني كوتيزاسيون مينيمال، كنجاوب انا على الكيستيون. ثانيا قلنا شنو العلاقه ديال الكوتيزاسيون مينيمال. هنا بيان سور ما عطينا لا ديبي د لاكتيفيتي لا والو، اذا هنا الكوتيزاسيون نحسبها عادي. اذا نقبض شيفر دافير او لي فونت اور تاكس، كنزيد عليه البرودوي داكسيسوار، كنزيد عليه البرودوي فينانسي مي اور ديفيدوند. هذاك هما اللي نقصت، يعني 256 غادي نقص منها 256 فوا 50%، يعني 256,000 قسمتها على جوج. النص راه ديال لي ديفيدوند خاصو يتنقص من ديك 256,000. شحال كتبقى 128,000 هي د البرودوي فينانسي، وخاص يكون المونطون بروت. هنا ما قال لك لا بروت ولا نت، دونك كتحطو. كان قال لك بروت غتحطو عادي، كان قال لك نت غتحولوا لبروت. يعني غتقبض داك المونطون نت وتقسموا على واحد ناقص تيفيا، يعني واحد ناقص 20% اللي هي 0.8 يعطيك بروت، هو اللي كتحطوه هنا. انا كان بالعاني كنعاود هاد لي تروك يعني في كل فيديو باش توليو فاهمين مزيان. بلوس سيفونسيون اي دون روسو، هادشي كله كضربو ب 0.5%. صافي انا كنخدم لا لوا دو فينانس 2020. داكوغ. اذا الكوتيزاسيون لو شيفر دافير عطاها لك ديجا في لي دوني هي 3,645,000 وديجا عطاها لك اور تاكس، يعني ما قالكش تي تي سي باش تردا اور تاكس. كتزيد عليها البرودوي داكسيسوار، اي حاجه روسي او اي حاجه بيرسو ولا لي زوتر برودوي اكسبسيونيل هادو داخلين قلنا في البرودوي داكسيسوار. اذا انا عندي لوايي روسي يعني شي حاجه وصلاتني، دونك هذا برودوي داكسيسوار اللي هو 240,000. اذا كنجيو كنزيدو هنا، ها هو صافي هادشي اللي كاين. برودوي نو ديسيسيون هذا ما داخلش وصافي. بالنسبه للبرودوي فينانسي عندي هو داك 256,000 كنقص منه لي ديفيدوند ديال 128,000 كتعطيني 128,000. اذا ها هي 128,000 ديال برودوي فينانسي. وعندي سيفونسيون اي دون روسي، انا ما عندي حتى شي دون حتى شي تبرع، مي عندي واحد الدعم ديكيبمون روسي، واحد سيفونسيون ديال 300,000 ها هو كندخلو حتى هو هنايا، وهادشي كله كنضربو ب 0.50% اللي هو 0.005. ردوا بالكم هنا، يعني الكوتيزاسيون كتعطيك 21,565. ثالثا السؤال الثالث قال لك كاين لو مونطون د لامبو دي. شنو هو لامبو دي؟ الى لامبو دي هو اكبر واحد ما بين الياس والكوتيزاسيون. انا الكوتيزاسيون حسبتها من الياس مازال، اذا خاصني نحسبها. ثالثا كنقول اون الريزولتا فيسكال لقيتها انا صغر من 300,000، لقيتها 228,000 والصف، يعني صغر من 300,000. اذا نابليك عليها لو طو ديال 10%. اذا لياس تيوريك هو 228,961.33. كنضربها في 10% وكنقسمنا المونطون اديدوير اللي هو صفر ديال 10% اللي هي 22,896.133. اي اون الكوتيزاسيون، اي اون الكوتيزاسيون مينيمال
اون الكوتيزاسيون مينيمال هي لقيتها ديجا 21565. الوغ انا لقيت بان الياس كبر من الكوتيزاسيون مينيمال، اذا لامبو دو اللي هي الياس اللي هي 22896.133. دونك الضريبه اللي نعطي ليطا هي هذه، سي سا. دونك هادشي اللي كيتحط في ليكزام. 4 شنو قال لك؟ قال لك اعطيني يعني ليكيدي. كاتريام كيسيون قال لك ليكيدي لامبو، يعني واش لونتربريز ات اون ديت ولا ات اون كريون، ساشون كو عطاك ديجا لا سون دي زاكونت فيرسي. مجموع الضرائب اللي كنعطيها في 2015 هي 36000. اذا شنو غادي ندير؟ نقول انا نقارن، يعني هي دوزيام ايتاب هي لا ريغولاريزاسيون. شنو قلت انا في لا ريغولاريزاسيون في الكور؟ كنقارنوا لا سون دي زاكونت فيرسي ديال داك العام ديال 2015 اللي عطاك 36000 مع لامبو ديال 2015 اللي حسبت لي 22896.133. الا لقيتها هذه لا سون دي زاكونت صغر من لامبو دي، كنقول لونتربريز ات اون ديت، يعني انا اللي نعطي ليطا، يعني ليطا كتسالني. واذا كان كبر، وهنا في هذه الحاله لقيت بان لا سون دي زاكونت فيرسي 2015 راها كبر، يعني 36 كبر من لامبو دي، فهنا لونتربريز ات اون كريون سور ليطا. يعني هنا قلت الوغ لونتربريز ات اون كريون سور ليطا، يعني انا كشركه كنتسالك ليطا رزقي خاصها تعطيه لي. ليطا كتاخذ ما كتعطيش، كتقول لي اقتطع. كنقتطع من داك لي زاكونت اللي غادي نعطيها، من داك القيمه اللي غنعطيها اشاك 3 موا، خاصني نبقى نقتطع داكشي اللي كنتسالي. وليكسيدون ها هو ليكسيدون، هو لا ديفيرونس اونتر 36000 اي 22896,133 اللي كتعطيني 13103,867. دونك هذه هي ليكسيدون، هي 13103.867. ملي كنلقى ليكسيدون داكشي اللي كنتسال انا كونتربريز، اذا سانكيام اي ديرنيير كيسيون قال لك كيل لي لو مونطون دو لا كونت كي ا ايتي فيرسي افون لو 31 مارس. شنو هي القيمه اللي نعطي ليطا اشاك 3 موا، يعني القيمه اللي نعطيها لا قبل من 31/3/2016. اذا هي لي زاكونت فيرسي 2016، يعني لي زاكونت فيرسي ديال لاني بروشين، لي كونت درتها ديال لي زاكونت فيرسي ديال ان بلس 1. راني عطيتها لكم في لا 3 ايتاب في الكور. كنقول اون لي زاكونت فيرسي ديال العام الجاري هو 2016، صافي غنخدم على 2015. كنقبط هي لامبو دو ديال 2015 كنقسمها على 4. علاش قلت قسمتها على 4؟ حيت عندي 4 اكونت، يعني 3 موا، يعني اشاك 3 موا ليطا ما كتفرضش عليا نعطيها الضريبه ديالها يعني ديريكتومون، يعني نقدر نعطيها بالاقساط. هي قايله لي كل 3 موا خاصني نعطيها واحد النسبه ديال 25%. اذا ديك علاش قسمت على 4؟ هي 1 على 4 و1 على 4 هي 25%، حيت ليطا حدالي انني كل 3 موا خاصني نعطيها واحد النسبه 25%. 25 انا ضربتها في 4 كتعطيني 100%. انا عطيتها الضريبه كامله. هذاك علاش قبلت داك القيمه كامله اللي كتسالني، الا قسمتها على 4 تعطيني القيمه اللي نعطيها لها اشاك 3 موا اللي هي هذه. اذا لامبو دي اللي حسبتها اللي قسمتها على 4 غتعطيني 5724.03. هذه القيمه هي اللي خاصني نعطيها ليطا اشاك 3 موا. اذا دونك شنو قلنا في لي زيتاب؟ بروميير ايتاب قلنا هي لامبو دي. لامبو دي ديجا حسبتها، هي اكبر وحده ما بين الكوتيزاسيون اللي هي ستيوريك. لا دوزيام ايتاب كنديروا لا ريغولاريزاسيون. لا ريغولاريزاسيون ملي قارنت لي زاكونت فيرسي مع لامبو دي، لقيت بان لونتربريز ات اون كريون سور ليطا، يعني لقيت بان ليكسيدون هو 13103.867. داكشي اللي كنتسال هو هذا. troisième et dernière étape يعني لقيت لي زاكونت فيرسي 2016 هي 3724.03. القيمه اللي نعطيها ليطا اشاك 3 موا هي هذه. الوغ بروميير اكونت شنو غادي ندير؟ غنعطي ليطا داكشي اللي كتسالني، يعني بروميير اكونت يعني في لا دات ديال 31/3/2016 غنعطيها 5724.03. ولكن انا كنتسالها كاونتربريز خاصني نقتطع، يعني خاصني نقص داك ليكسيدون ديال 13103.867 غيعطيني بالموا. وانا بالعاني عطيتكم هذه باش نعطيكم هذا لو تروك، حيت بزاف كيتحط باش الا صادفتوه تكونوا عارفين. قلت ملي كيكون اكسيدون يعني وكتقتطع الا كان بالبلوس صافي مزيان، صافي ما بقات كتسالني، ما بقيت كنتسالى، صافي كندوز دوزيام اكونت ونبقى نعطيها القيم اللي كتسالني ليطا حتى كنسالي. مي الا كان موا، وهنا عطى بالموا يعني عطى ناقص 7379.837، ديك الموا المعنى ديالها هو راه مازال انا كونتربريز كنتسال ليطا رزقي خاصها تعطيه لي، مازال انا كنتسال هاد 7379 خاصها تعطيها لي. دونك مابقاش نقتطعها في لا دوزيام اكونت. هادشي اللي غادي ندير في دوزيام اكونت، يعني في 36/2016 غنعطيها القيمه ديال 5724.03 ونقتطع داكشي اللي مازال كنتسال هي 7379
و79. هنا عندك تمشي دير ناقص في ناقص كتولي زائد، حيت هنا الا زدتها تولي بحال انت اللي كتعطيها ماشي هي اللي كتعطيك. نو يعني هذا الناقص المعنى ديالها هو مازال انا كنتسالها، يعني في دوزيام كونط خاصني نقتطع داكشي اللي كنتسال، وهذا الشيء راني كله شرحته في الكور. نورمالمون هادشي ما خاصنيش نديرو، خاصني صافي ندوز لكم، مي كنبغي نعاود باش اللي ما فهمش في الكور يزيد يفهم هنا. اذا كتعطيني عاوتاني ناقص 1615.807. اذا مازال كنتسالها، خاصني نقتطعو في تخوازيام كونط، يعني في 39، يعني في 30 في شهر 9 2016 اللي هي تخوازيام كونط. غنعطيها القيمه اللي كتسالني هي 5724.03، وغنقتطع داكشي اللي مازال كنتسال ديال 1615.807. غتعطيني بلس، غتعطيني 4108.223. هنا صافي اقتطعت، ما بقات كتسالني، ما بقيت كنتسالها، هي اللي كتسالني دايوغ. مازال كتسالني القيمه ديال كاتريام كونط، خاصني نعطيها لها باش صافي نسالي الضريبه ديالي ديال هذا العام، حيت الضريبه ديال هذا العام قلت لكم كنخلصها العام الجاي اشاك 3 موا. دونك الضريبه ديال 2015 كنخلصها في 2016 اشاك 3 موا، وهادشي اللي درت. يعني لامبو ديال 2015 انا خلصتها في 2016، يعني في 31 3 36 39 و 31 12. مي هنا ملي قطعت صافي ما بقيتش كنتسالها انا في لا كاتريام كونط ديرنيير، غنعطيها القيمه اللي كتسالني ليطا اللي هي 5724.0 صافي. وهنا ما بقاتش كتسالني الضريبه ديال 2015 وانا ما بقيتش كنتسالها، قطعت. دونك العام الجاي عاوتاني شنو غنخلص؟ مثلا في 2017 غنخلص الضريبه ديال 2016، حيت انا دابا في 2016 يلاه خلصت ديال 2015. دابا في 2017 ان شاء الله غنخلص الضريبه ديال 2016 بنفس الطريقه عاوتاني اشاك 3 موا، سي سا. اذا كندير واحد لافليش، كنجي وكندير كونكلوزيون، يعني كنختصر هادشي اللي درت. لافليش هو في 31 12 2015 هي هادي، قلت لكم في التالي العام في لانفونتير، حيت ديما انا كنعطي ليطا الضرائب ديالها في لانفونتير في التالي العام. اذا في التالي العام ديال 2015 قلت كانت عندي واحد الضريبه تجمعات عليا ديال 2015 اللي هي 222196.133. اذا غنخلصها العام الجاي في 2016 اشاك 3 موا، يعني غنخلصها في 31 3 2016، 30 6 هذه 30 6 2016، 30 9 و 31 12 2016 غنخلصها القيمه الاولى. اذا هي هذه. دونك هنا قطعت، يعني منين قطعت مازال بقيت كنتسالى هي ناقص، يعني هادشي اللي حسبته هنايا في لي زاكونط. كنجي نولي نعاودو في لافليش، انا عطاتني ناقص 7379، يعني مازال انا كنتسالها. عاوتاني هنا في دوزيام كونط من قطعت مازال كنتسالها 1615، خاصني نقتطعها في تخوازيام كونط. هنا في تخوازيام كونط من قطعت صافي ما بقيتش كنتسالها. اذا في كاتريام كونط نعطيها القيمه ديالها عادي. اذا في الاول هنايا لا لاحظتوا الضريبه نخلصها شاك 3 موا، عطيتها الضريبه اللي كتخلص اشاك 3 موا هي هاد لامبو على 4، او اللي كنضربها في 25%، حيت نعطيها نسبه 25% فقط في هذا الشهر. كتعطيني واحد لو مونطون، كنقتطع داكشي اللي كنتسالي هو ليكسيدون، يعني ملي قتطعته عطاتني بالموا، يعني مازال كنتسالها. فينا نقتطعو في دوزيام كونط، هنا قتطعته مازال كنتسالها هادشي. عاوتاني فينا نقتطعو في لا تخوازيام كونط، ملي قتطعته انا طابل بلوس، دونك ما بقيتش كنتسالها. هي اللي مازال كتسالنيش، كتسالني القيمه اللي انا نعطيها لها في ديرنيير كونط كاتريام كونط، يعني اخر 3 موا، يعني كاتريام تريمستر. يعني كاتريام تريمستر غنعطيها هاد 5724.03. وهنا ما بقات لا كتسالني ولا كنتسالها في داك العام. صافي العام الجاي 2017 نعطيها عاوتاني الضريبه ديال 2016، ونشوف عاوتاني شنو كتسالها ولا اش كتسالني عاوتاني، وغادي نفكوه. داكور. دونك هادشي اللي كاين هذا. انا قلت لكم هذا سي ان اكزامان، كنتعطى اكزام، يعني هكا الاكزام كيتحط. ف بحال اللي دابا خدمتكم نيات كامله، مازال ان شاء الله نزيد لكم سيزيام اكزارسيس اللي غيكون حتى هو بحال هكا. يعني علاش انا كندير لكم بزاف ديال زيكزارسيس؟ حيت كنزيد لكم دي زوبيراسيون، يعني باش نزيد نعطيكم دي زوبيراسيون جداد ودي تروك جدادين وصافي. اما نورمالمون راني درت الكور وكملته، يعني الشرح اللي عطيتكم في الكور ودابا في هذه زيكزارسيس راه كافي باش تكون فهمتي الفيسكاليتي و لو كاد ليا سورتو. دونك الحصه الجايه ان شاء الله ندير لكم ليكزارسيس نيميرو 6، من بعد غادي ندير لكم واحد اون سول بركه، ندير اون سول اكزام، يعني ندير لكم واحد لا كوريكسيون د ليكزامان. هذه كنديرها كريفيزيون كمراجعه، يعني انطلاقا من الكور اللي عطيتكم ومن هاد لي زيكزارسيس اللي عطيتكم، يعني واش غادي تعرفوا تتعاملوا مع داك ليكزام ولا لا، او فقط ونكون ساليت الفيسكاليتي دونتربريز بالنسبه للناس اللي كيقراو ايكونومي اي جيستيون في لوكا ديال لياس. دونك كنتمنى يعجبكم الفيديو، يعجبكم ديروا جيم كومونتير او بارطاجيو، وما تنساوش هبطوا قلت لكم في الوصف او نقلوا ليكزارسيس عاد تبعوا معايا في لا كوريكسيون باش تفهموا كل حاجه منين جبتها. وشكرا على التتبع ديالكم معايا.